العلام ديما الفوق خويا، malgré ما كاليفيناش وكلش، mais العلامنا ديما الفوق وجمهورنا ديما كاين وواجد. ما تاهلتش الجزائر بصح الجمهور تاهل اخويا وحنا زاهيين. ما كانش الجزائر ديما حاضره، حتى ما تكونش في la Coupe du monde ديما حاضره الجزائر. اجواء خيالية، اجواء روعه، وين نروحوا نديروا l'ambiance حنا معروفين. ديما toujours كل يوم كل يوم في سوق واقف. رانا مزيين الحالة، سوق واقف كل يوم هكا مزيين، وعندنا اسبوع وحنا مزيين الحالة، malgré ما تاهلناش بس علم المليون نص شهيد يبقى مرفوع ونزاهوا العالم كاع. والله يا الجمهور الجزائري يحب بلد الجزائر، بلد الجزائر ان شاء الله في القلب. 1 2 3 viva l'Algérie ديما، وان شاء الله تحية للعرب، وان شاء الله يوصلوا لابعد دور ان شاء الله. l'ambiance ديما ديما l'ambiance تاع الجزائر هكذا، و malgré tout ما طلعناش بصح ديما مرفوع. 1 2 3 viva l'Algérie. ambiance كبيرة هنايا مع الجزائريين، باش نبينوا بلي دائما حاضرين، pourtant ما كاليفيناش mais دائما حاضرين الجزائريين partout. قسامة بيناتنا بينك وبينك، بيناتنا ربي.